انت شايف حياتك كذا بالنسبة. اي واحد شايف شيء يعتبره هو مو هين، يعني كل انسان اذا تساله يقول لك انا شفت اشياء ما شايفها. انا اريد اعرف اللي شايف حسين. شايف شيء عادي، شايف شيء عادي، بس بالتالي انا اعتبره مو هين، لان يقول لك اصواب اللي بغيرك خدش، ماشي؟ كل المشاكل اللي تمر بك عزيزه عليك، حتى لو كانت يعني تافهة وما لها، بالتالي وجع قلبك مو تافه. وما تدرون صرت بموقف اسود ما صاير قبل بأمة محمد. والله تفاجأت من سدوا الباب، ما لحقت اقول لهم ليش وانسد. الله. بس ظليت واقف تشهد الناس، اذا ما تشهد الناس الله يشهد. الله. يلا الحمد لله على السلامة. يلا الحمد لله على السلامة. أنا بخير ما دام الله وياي، هو يبدل الدمع ابتسامة. الله. وهو اللي ياخذ بثار المساكين مثل ما ياخذ بثار اليتامى. واللي ما يحثر بيوم من الأيام وين يروح من يوم القيامة؟